نجاوبكم على هذا السؤال اللي هو خاص بالتحضيرات بالنسبة للمؤتمر الإقليمي الرابع، والذي سينعقد يومي 15-16 نوفمبر بتالودانت تحت شعار لا تنمية حقيقية بدون حكامة وعدالة اجتماعية وتثمين العنصر البشري، واللي غادي ترأس الجلسة الافتتاحية الكاتب الأول للحزب الأخ دريس شقر. وفي هذه اللحظة التاريخية كما قلت لابد من استحضار الشهداء اللي عطاو هذا الإقليم، اللي ما تعرفوهمش مجموعة من الناس. كاين الشهيد عبد الله زاكور اللي تنتمي لمنطقة توف العز، والذي استشهد في فترة الاستعمار. الشهيد باب الله بعيد والذي استشهد في فترة الاستقلال. وحنا تنحضروا هذا المؤتمر لابد من استحضار من مجموعة من الأسماء اللي كان عندها دور كبير في الحركة الوطنية وفي تأسيس الاتحاد الوطني للقوات الشعبية، واللي عطات واحد الدينامية وواحد الفعالية في الفترة اللي جات بعد تأسيس الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية. وهنا أذكر مجموعة من الأسماء: المجاهد العلامة الحاج عمر الصحيلي، الفقيد مولاي حفيظ، الفقيد الحسن همو، الفقيد بوظاليم، الفقيد تمازطي، الفقيد العماني وآخرين. إذن بالنسبة لنا حنا حينما نقوم بتأهيل هذا المؤتمر قلت لابد من استحضار هذه الأسماء. بالنسبة للمؤتمر الإقليمي الرابع، المؤتمر الإقليمي الرابع أولا تأسست لجنة تحضيرية اللي حضرت لهذا المؤتمر. هذه اللجنة التحضيرية تتكون من أعضاء الكتابة الإقليمية، أعضاء اللجنة الإدارية التي تواجد بالإقليم، تمثيلية ديال الشبيبة، تمثيلية ديال القطاع النسائي، كتاب الفروع، وكذلك تمثيلية ديال المندمجين. هذه اللجنة التحضيرية اشتغلت ما يفوق من شهر ونصف باش تحضر لهذا المؤتمر. وهذا المؤتمر الإقليمي الرابع فتنعقد كما قلت غادي ينعقد تحت شعار لا تنمية حقيقية بدون حكامة وعدالة مجالية وتثمين العنصر البشري، ويكون محطة اللي من خلاله غندرسوا كل القضايا التنظيمية والسياسية على ضوء مقررات المؤتمر الوطني التاسع، في استحضار تام لكل المشاكل والعوائق التي تعترض مسلسل التنمية على الصعيد الوطني والتداعيات ديالها على المستوى الإقليمي. كذلك هذا المؤتمر غيكون محطة لطرح بدائل واقعية وصياغة كل مقترحات العملية من أجل تعبئة كل الكفاءات لتكون في مستوى المعارك المقبلة. المؤتمر كذلك الإقليمي الرابع ينعقد في إطار الدينامية التي أطلقها المكتب السياسي من أجل إحياء وإعادة وتنظيم وهيكلة كل الأجهزة والقطاعات الحزبية، كل هذا من أجل تطوير الأداء السياسي في جميع الواجهات، وكل هذا الشيء تفعيلا لمقررات وتوصيات المؤتمر الوطني التاسع من أجل استرجاع المبادرة في قيادة وتأطير المجتمع وقواه الأحياء. كذلك فالمؤتمر الإقليمي الرابع ينعقد وبلادنا تتعيش أزمة سياسية واقتصادية واجتماعية خانقة، والتي تبين بشكل واضح فشل الحكومة الحالية وتماديها في الإساءة والمساس بكل المكتسبات التي ضحت من أجلها القوى الحية طوال عقود. فأنتم تلاحظوا وجميع المواطنين يلاحظوا الاختيارات اللا شعبية للحكومة الحالية اللي من خلالها تم الزيادة، كانت زيادة صاروخية ومتتالية في أسعار المحروقات، في المواد الغذائية، في الماء، في الكهرباء، وهادشي كله تيضرب القدرة الشرائية للطبقة الفقيرة والطبقة المتوسطة. كذلك فجميع المؤشرات
الماكرو اقتصادية تتبين بالملموس فشل الحكومة. معدل النمو في تنازل، معدل البطالة في ارتفاع مستمر، كذلك نسبة العجز حتى هي، لأن هنا لابد نذكروا أنه في هذه الحكومة حيت جات كانت تقول بأن معدل النمو غيكون 7%، الآن ما تيوصل حتى 2.5%. نسبة العجز قالوا بيحصلوها في 3%، الآن أصبحت 7%. هادشي تيبين بالملموس بأن الحكومة الحالية هي حكومة فاشلة، واختارت اختيارات لا شعبية ولا اجتماعية باش تضرب عموم المواطنين. كذلك كما تشوفوا اليوم الحوار الاجتماعي يعيش اختناقا، وعمر المغرب ما وصل لهذا الاختناق في الحوار الاجتماعي. وهذا الشيء هذا اللي دعا مجموعة من النقابات باش تدعي الإضراب الوطني يوم 29 أكتوبر 2014، واللي عرف واحد النجاح كبير. كذلك المؤتمر العقيد والحكومة الحالية لم تستطع إجراءات الدستور. فيمكن لنا نقول حنا كحزب اشتراكي ديمقراطي وأمام هذه الوضعية ما يمكن لنا إلا نساندو النضالات ديال الطبقة العاملة والنضالات ديال جميع المواطنين، لأنه الآن المغاربة جميعا تعيشوا واحد الأزمة خانقة. لهذا فالمؤتمر الإقليمي الرابع في البيان ديالو غادي يطرح هذه المجموعة ديال المشاكل اللي تتعيشها بلادنا واللي تعيشها الإقليم على الخصوص.